السلام عليكم. بعد ما تم الانتهاء من العجانات ننتقل الى les panineuses. Voilà وريهم les modèles. كاين multi-marques، multi-modèles، بقاو لنا quelques modèles، mais pas grands modèles كيما كانوا عندنا. نبدا لكم بسم الله بهذا le modèle اللي demandé ما شاء الله، Sonashi، top. هذا le modèle fort بزاف، دايرة 396 الف، 396. تبدو منها ما شاء الله شباب. هذا le modèle تقريو فيها، تشوفوا فيها كيما نقولوا هكا ستاكا ولا viande hachée ولا تسخنوا فيها خبز ولا. 396 الف، مرحبا بكم. هذا داو منه ما شكوش وربي عارف. كاينه هذه 564 الف، كبيرة شوية يا Sonashi. هذه تسخن وحدها automatiquement، وهذه فيها ال minimum وال maximum. ولهم يشوفوا 564. هذه فيها deux sandwichs وهذه 3 ساندويتش، و des fois حسب le sandwich تاعك اذا كان صغير كبير. كاين هذا le modèle Sonashi 600 000، هذه une panineuse en même temps grille، صافي تشوف فيها عادي. تسخنوا فيها خبز ولا تبغوا تشوي مدام، appuyez هنا في القفله ترجعوها تشووا منا ومنا عادي. مرحبا بكم. هذه Sonashi. دروك نروحوا لكم من هذا le modèle Tefal، 1,560,000. Tefal هذه la marque ما شاء الله وربي عالم. نديو منها bien، ها هي في هذا ال tiroir تاعها. مرحبا، super vidéo لا، 1,560,000، مرحبا بكم. هاو les prix déjà فيها الداخل وزدنا خرجنا prix، donc تعرفوا. Voilà، كاين كذلك هذا le modèle هكا Tefal، هذه ب réglage صونيكم عادي، دايرة 1,620,000، مرحبا بكم. ها هو le modèle bien، même هادو اللي تاعهم ينقلعوا تبغوا تنقاهم ولا عادي، فيها la résistance منا ومنا، en même temps ترجع grille، صافي ترجع شوية عادي. هذا le modèle Tefal، مرحبا بكم. كاين هذا le modèle كذلك ممكن تشوفوا، هذا دخلنا جديد، هذا تاع الترك، هذا ديال 845. ها هو الموديل 845. Voilà le modèle يخدم ما شاء الله، يتركب bien عادي، c'est beau. كاين فيه de la couleur في الموف كذلك 845، كاين فيها power خدم bien. كاين هادو كيما راكم تشوفوا bien les modèles. كاين هادو هكا تاع les gaufres، هادو les modèles ديال 1,140,000، موديل شباب. هادو قلت واحد les disques يتبدلوا. كاين هذا الموديل 940,000، مرحبا بكم. هادو الكريتا. درك نروحو لكم les friteuses. Les friteuses كاين هذا le modèle تاع ليت زيت. Voilà، تدرك هنا تنفتح مدام تبغي تنقيها تنقى عادي، ينقلعوا كاع هادو les صفايات تاعها، يتمسحوا يتنقاو bien. هذا الموديل متداول بزاف عند الجزائريين. هذا موديل جي الومنيوم يخدم ما شاء الله، دايرة 900 900 الف هذا الموديل، مرحبا بكم. 900. هذه SEB la marque، هكا دجاج، سردين، حوت، كلش معقوده، les بوراك، فيها blanc وفيها noir. هاي noir تاعها même خدمة كيف كيف، prix واحد، 900 900 الف، مرحبا بكم. هذه تبعنا ما شاء الله هذه la marque. عندنا هكا Tefal صغيرة هذه، le prix 884. ها هو le modèle، تنقوها فيها الفيسات تاعها، تنقي روحها الزيت تاعها، 884، مرحبا بكم. كاين كذلك هكا هذا le modèle Tefal ديال 1,100,000، مرحبا. هيا 1,100,000 موديل ما شاء الله، مرحبا بكم. هذه Tefal. كذلك كاين هذا le modèle هكا Tefal دايرة 1,500,000. هذا le modèle صافي la puissance هي différence بيناتهم، مرحبا بكم. Voilà هذا هو le modèle. كلكم كملنا، تصبحوا بخير غدوه ان شاء الله، بارك الله فيكم.